السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ اخباركم؟ علومكم؟ شو مسوين؟ طبعا انا لسه على وعدي، قلت لكم اني راح انقطع عنكم شهر ونص، لسه على وعدي، بس قلت علشان مشتركيني اولا واخرا، بعدين تجي هم بنفس المرتبة، لكن مشتركيني اولا، يعني بالمرتبة مو الاولى، يعني بالمرتبة الافضل عندي، بعدين يجون المتابعين والمشاهدين واللي يتابعون قناتي، هم بنفس المنزلة، لكن مشتركيني افضل منزلة عندي واحلى منزلة عندي. فاتمنى تشتركون وتدعموني، لاني انا والله استاهل صدق. بعدين انا قلت علشان اني راح انقطع عن جمهور، مو جمهوري، جمهوري ومشتركيني اولا واخرا، بعدين متابعيني ومشاهديني متابعين قناتي عموما، قلت علشان اني بنقطع عنهم شهر ونص، قلت لازم هذا الفيديو يكون تعويض مني لهم، فهذا التعويض مني لكم هذا الفيديو. شوفوا، انا اول شي ابتكلم، بعدين ولاها مفاجآت، ولا هذا الكلام راح يجي مفاجآت، مفاجأة ولا الثانية، مفاجأة ولا الثانية. شوفوا، وشلونكم يا شباب؟ اخباركم؟ علومكم؟ وش مسوين؟ طبعا انا ان شاء الله لا اشتريت الجوال بعد شهر ونص، بعد شهر ونص من انقطاعي بالقناة، انا بجمع فلوس علشان اشتريه. قلت لكم هو 128، 128 ذاكرته الخارجية، والداخلية 32 جيجا بايت. فقلت ابى اعوضكم وبشتري لكم جوالات احسن كفاءة واحسن كذا، وكل هذا لعيونكم بس. وتابعوا المفاجأة هذه بعد هذا الفاصل الاعلاني. هذه هي المفاجأة يا شباب. وش رايكم نسوي لاب؟ هذه هي المفاجأة. وش رايكم شباب؟ اخباركم؟ علومك؟ وش مسوي؟ معاكم عبود والها، والملقب باليويو اب، والملقب باليويو كنترول اليوم، والملقب باليوتيوب عبود يزربي وعبد الله المجلان. شلونكم شباب؟ اخباركم؟ علومك؟ وش مسوي؟ معاكم ابو عابد، معاكم ابو يزربي، معاكم الولهان. شلونكم؟ معاكم الزروبي، وشلونكم؟ واقول لكم بعد هذا اللاب اقول لكم مفاجأة ثانية، هي لاب بس بعد هذا الفصل الاعلاني. اسمع يا ولع انت وياه، اسمع يا ولع انت وياه، يلي تلعبون اليويو، اسمع يا ولع انت وياه، انت وياه، اسمعوه، اسمعوه زين، لا تقفلون اذونكم، ترى اسمعكم واشوفكم وتحسبون نفسكم محترفين، ترى انا اشوفكم واطالع فيديوهاتكم، ما عندكم شيء، ما عندكم حركات ولا تعرف تلعبون اليويو زيي انا. واقول لكم يا ولعان لا تهيطون، تراكم ما انتم قدي، ترى خبلتي في مي طبيعية يا ولعان، مي طبيعية. وشو مي طبيعية؟ رددوه، مي طبيعية، مي طبيعية. وبيس يا شباب، يعطيكم الف عافية. تحيات عبود يزرمي، عبود الورهان، والرجل المبدع بدلا من لقب جولدن مان، ودائما وابدا كنترولر يويو. اسمع يا ولع انت وياه.